عوار وسعيد بن رحمه. سعيد، با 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 با. يلي ما شاف هدف بن رحمه، انت هلا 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 بتروح على حكيم نفساني هلا هلا على السريع. في الدقيقه. يا رجل، اجمل هدف بتصفيات كاس افريقيا. يا رجل، اجمل هدف بتصفيات كاس افريقيا. شوف يا رجل. ما هذا؟ شنو هذا؟ يا ساتر يا رب. لا لا لا. شوف يلي بعده، شوف يلي بعده. والله لا اخدك مع الجزائر الليلة، انا اخدك الليلة مع الجزائر. شوف يا اخي، شوف عمورة، هو اللي قطع، هو اللي مرر، فوق يمين تحت تيكي تاكا، اخر شيء عند عمورة. يا رجل، بتحس شخصية بطل راجع من ريمونتادا من 1-5، وبتحس فرد مرة في برشلونة عم يلعب شخصية بطل وتيكي تاكا تيكي توكا يا معلم. قسما بالله الجزائر متعة اصبح هلا يا جماعة. المنتخب الجزائري هلا حاليا اصبح اكثر منتخب بافريقيا مسجل اهداف. شوف، الله يخرب بيت المتعة والاهداف، من 1-5-1، من 1-5-1، ليعود الجزائر لمكانه الطبيعي ويتصدر عرش المجموعة ب9 نقاط كاملة، ويهدد كل المنتخبات يلي حتلعب بأمم افريقيا من هون ورايح. الجزائر ومحاربو الصحراء جاهزون لتحدي على بطولة كأس أمم افريقيا قريبا.